السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معنا شرح جديد لمكتبة جديدة برضو، اللي هي مكتبة بايثون أوتو جي آي. دي بتخليك تدور على صورة أو لون معين في الشاشة. احنا هنحتاجها عشان نعمل، احنا النهاردة هنستخدمها عشان نعمل أوتو لوجن. في حد على الديسكورد طالب الحوار دوت. احنا هنشغل كونكر وبعد كده نخليه يعمل تسجيل دخول تلقائي. الهدف من الفيديو طبعا مش إن احنا نعمل أوتو لوجن لكونكر، هو الهدف اللي احنا نستعمل المكتبة ونعرف نعمل الأوامر دي ازاي، ونشغل تطبيق أو لعبة تانية ازاي، نخليه يعمل حاجات معينة احنا عايزين نعملها. عدلت بس على التصميم اللي احنا كنا عاملينه المرة اللي فاتت. حطيت بوتون وليبل وشوية تكست بوكس عشان نكتب فيهم اليوزر نيم والباسورد طبعا، والليبل هنحط فيه الصور بتاع اللعبة. Terrorism. We bombed Grenada and killed innocent civilians, babies, non-military personnel. We bombed the black civilian community of Panama with stealth bombers and killed unarmed teenagers and toddlers, pregnant mothers and hard-working fathers. We bombed Gaddafi's home and killed his child. Blessed are they who bash your children's head against a rock. We bombed Iraq. We killed unarmed civilians trying to make a living. We bombed a plant in Sudan to pay back for the attack on our embassy, killed hundreds of hard-working people, mothers and fathers who left home to go that day not knowing that they never get back home. We bombed Hiroshima, we bombed Nagasaki, and we nuked far more than the thousands in New York and the Pentagon, and we never batted an eye. Kids playing in the playground, mothers picking up children after school, civilians, not soldiers, people just trying to make it day by day. We have supported state terrorism against the Palestinians and black South Africans, and now we are indignant because the stuff we have done overseas is now brought right back into our own front yards. America's chickens are coming home to roost. زي كل مرة بنضيف طبعا المكتبات اللي احنا نستخدمها في أول الكود. هنستخدم السيس اللي هي اختصار سيستم، والأو اس اللي هي اوبريتنج سيستم برضه. السيس بنحتاجها عشان نشغل البرنامج أساسا، والأو اس بنحتاجها عشان نقدر نشغل بيه أي لعبة أو نقفلها. والتايم طبعا زي ما قلنا برضه في الأساسيات، بنوقف الكود لفترة معينة، بيعمل ويت تايم يعني. البايثون سيستم يوتيل عشان نجيب كل البرامج اللي شغالة في البروسيسور وكده. والوين 32 جي اي والوين 32 بروسيسور عشان نجيب واجهة كونكر من الخلفية للأمام، تبقى الواجهة اللي شغالة يعني. وطبعا الأساسي عندنا البايثون أوتو جي اي. ده كود كده كنا عاملينه المرة اللي فاتت. احنا عاملين ده اللي اسمها يو اكس. استدعينا initialize function، هو ده الأساسية بتاعت الكلاس اللي هو اسمه يو اي من ويندو. هو التطبيق الأساسي بتاعنا أصلا والواجهة الأساسية. هنوقف الكود بتاع البروسيسور اللي هو بيجيب لنا اسماء التطبيقات وكده. هنبدأ في كود ازاي نجيب المسار بتاع اللعبة ما يضغط على جيت. هنعمل دالة جديدة اسمها جيت جيم باس. طبعا السيلف احنا عارفين ان هي بتقعد عن الكلاس الأساسي اللي احنا شغالين فيه اللي هو ال UI من ويندو. عشان نجيب الجيم باس بنستخدم حاجة موجودة بتوفر لنا Qt5 احنا شغالين بيها، بنعمل بيها الواجهة، اسمها Q فايل دايلوج. دي بتظهر لك الدايلوج على الواجهات اللي نحتاجها عشان نرفع بقى ملف أو نختار ملف أو نختار فولدر. بس احنا نستخدم منها كيو فايل دايلوج دوت جيت فايل جيت اوبن فايل نيم، يعني هترجع لنا المسار بتاع اللعبة. طبعا هي بتاخد كذا باراميتر. أول واحد البيرنت دوت بيبقى السيلف أو الشيء الأساسي اللي احنا شغالين فيه، يعني هو السيلف بتاعنا. والكابتشن دوت اللي هو النص اللي بيظهر أول ما تفتح يبقى مكتوب يعني سيلكت كذا أو كده يعني.
دايركت ده اللي هو الملف الأساسي أو الفولدر الأساسي اللي يبدأ منه. والفلتر هو مثلا دوت تكست دوت اي اكس اي أو دوت دوكس، أي حاجة يعني، دوت بداية احنا محتاجينه، لكن احنا بنستخدمه اللي هو دوت اكس اي بس عشان ما زودناش كل التطبيقات اللي هي دوت اكس اي هنكتب اسم الملف بالظبط اللي هو بلاي دوت اكس اي. والأوبشن يعني اللي هو read only read anywhere قراءة وكتابة كده يعني عشان تديك صلاحية للملف. هو كده بيجيب المسار بيخزنها في الجيم بس احنا لازم نبقى خزنها بشكل دائم. لو حذف تحت التطبيق يبقى معاك المسار مش لازم تجيبه تاني. فنستخدم برضه حاجة تانية Qt5 توفرها اللي هي كيو سيتنج، دي بتخزن جواها معلومات عادي يعني. هي بتاخد تو بارامتر أو تو variable يعني، يبقى string الاتنين. أول واحد المفروض هو اسم الشركة والتاني اسم التطبيق، بس احنا هنكتب أي حاجة يعني مش مهم يعني بالظبط. بعد كده عشان نسيب الجيم فاليو الوصف اللي هو موجودة يعني اف جيم بس اللي انا كاتبها دي تقول لك لو هو موجود أو لا القيمة ما تساويش يعني ما هي في قيمة. القيمة لو هو ما اختارش ملف قيمة الجيم بس دي هتساوي none أو null في بعض اللغات التانية، فهي هترجع false. لكن لو هو اختار فهترجع true. لو بعد كده لو هي صح أو لو اختار هنحفظها في الدي بي اللي احنا عملناها فوق. هنقول له دي بي دوت set value ونديها الكي والفاليو. طبعا احنا اتكلمنا عن حوار الكي والفاليو دوت في الماب لما احنا رحنا لست ماب. طبعا احنا كده لسه محطناهوش في الليبل أصلا ولا شغلنا الزرار. هنشغل الزرار نعمل بتاني نسيت باس دوت كليك دوت كونكت ونديله اسم الدالة. أنا عملت مشكلة في الأوبشن اللي هو مشكلة بظاهرة قدامكم دي. أنا كتبت دوت أوبشن مش دوت ريد أونلي. أنا أحيانا بكتب حاجة غلط مش هنجز أو بكتب بسرعة أو بكتب حاجة غلط يعني، أو لما بستخدم حاجة ما استخدمتهاش بقالي فترة يعني. كده شغال تمام. نضيف بقى الباس للليبل عشان يبقى ظاهر للمستخدم، ونقول له ليبل دوت سيت تكست ونديله الجيم باس، ونحطه برضه في أول التطبيق في اليو إكس عشان أول ما يتشغل البرنامج يحطه في الليبل على طول. طبعا أنا مديله الكي، ولو كي فاضية هو هيرجعله قيمة هيرجعله سترينج عادي اللي أنا حطيته في المكان التاني اللي هو جيم باس أول حرف كابيتال ده. هو لو ملقاش مسار متسيف هيرجع قيمة سترينج بس عادية. طبعا كنت خلي القيمة الافتراضية عادي يعني أي حاجة بس نسميتها جيم باس يعني. طبعا في ايرو زي ما انتوا شايفين تقريبا بقولك أنا بصراحة مش عارف أقراها اللي هي الطابل دي المفروض اللي هي دي اللي هي ليست يعني أكتر من قيمة، فبقولك هو عايز سترينج مش طابل. فاللي هو تقريبا كده الكيو فايل دايلوج بترجع أكتر من قيمة. فأنا هي فعلا بترجع تو سترينج، فايه نعمل متغير تاني جنب الجيم باس فكده يبقى عندنا متغيرين ونقدر نجيب بس زي ما احنا مستخدمينه كده وشكرا حلنا المشكلة. طبعا أنا سميته إنه فاير أندرسكور يعني عشان مش هستخدمه في حاجة، هو بيرجع لي اسم الفايل بس أنا مش محتاج اسم الفايل في حاجة يعني. بعد ما جبنا الجيم باس هنستخدم بقى نشغل اللعبة. هنعمل دالة جديدة اسمها ستارت جيم ونعمل تراي كاتش أو تراي أكسبت في بايثون سوري تراي أكسبت في بايثون وتراي كاتش في اللغات التانية يعني. وعبارة إن هو مش شرحتهاش دي في الأساسيات. هو بيقول لك جرب الكود ده لو حصل أي مشكلة نفذ الأكسبت أو الكاتش بتاع حاجة مفيدة يعني عشان الكود كله ما يبصش معاك كله ما يقفش معاك لو حصل أي مشكلة. هي بتكتب بيه تراي وبتكتب الكود اللي أنت عايزه وبعد كده أكسبت و أكسبشن
بس ممكن تكتب اكسبت بس يعني، بس عشان انا عارف المشكلة اللي حصلت ايه، فبنديله متغير اكسبشن ونسميه از ايه عشان تبقى سهل بالنسبة لنا يعني. فالكود بتاعنا هيبقى او اس دوت تقريبا انا متذكر ستارت او اوبن فايل، تقريبا ستارت فايل، ونديله مسار الجمباز، وطبعا احنا حافظينه في الدي بي بتاعنا فهنجيبه من الدي بي. بس لو شغلناه كده البرنامج بتاعنا هيهنج لحد ما اللعبة تشتغل. احنا هنحطه في ثريد، الثريد احنا شرحنا قبل كده اللي هي بتشتغل بشكل منفصل عن التطبيق الأساسي يعني، تقدر تشغل كذا حاجة في نفس الوقت. وقلنا التارجت بياخد اسم الدالة، والأرج بياخد الباراميتر أو الفاريبل بتاعت الدالة. كمان بيبقى اسم الثريد عادي يعني، مش مهم أوي يعني. لازم طبعا نقول دوت ستارت عشان الثريد يشتغل. بعد كده نعمل دالة جديدة عشان نشوف لو اللعبة اشتغلت، يبدأ اللي هو يروح يدوس على ستارت جيم. أقول له نعمل دالة اسمها اس جيم رانينج، نجيب الكود بتاعنا اللي هو بتاع البروسيسور. هو عامة بيعمل سيرش عن كل البروسيسور بالبيانات بتاعتها، ويخزن بس النيم والبروسيسور اي دي. بعد كده بنعمل فور تانية جوه الليست عشان نخزن كل البروسيسور اسمها بليد ريكسي، عشان أنا فتحت اللعبة أكتر من مرة. بعد كده بنقول له لو الجيم بروسيسور أكبر من صفر يعني هو لأ أصلا اللعبة شغالة، فيبدأ يدور على الصورة بتاعة الستارت. طبعا عملت الصور أنا جاهزة، أنا واخد صورة بس للكلمة بتبقى موجودة، في إنجليزي بتبقى ستارت جيم، وفي عربي اسم مكتوبة بتبقى بدء. بس بتاخد يعني بتصور الزرار بس، الجزء بتاع الزرار، بتاخد المسار بتاع الصورة أنا خدت المسار بتاع الصورة خزنته في متغير اسمه AR image، اختصار لإيمج يعني IMG اختصار لإيمج. عملت متغير تاني اسمه image، وبعد كده بنستخدم بايثون جي ودوت لوكيتد أو لوكيت، بتدور على الحاجة اللي أنت عايزها مرة واحدة بس، أول ما بتلاقيها بتقف. لكن لوكيت أول أو لوكيت أول أو سكرين بتدور على حاجة يعني في السكرين كلها. لو لقيت الحاجة دي أكتر من مرة بتخزن كل المرات دي، في الآخر بترجع لك قيمة أماكن وتفاصيل العنصر ده موجود فين بالظبط في الشاشة، وحجمه قد إيه وكده يعني. استخدم لوكيت سكرين عامة. أول بارامتر الإيمج بياخد المسار بتاع الصورة. بعد كده عندي اللي هو كون كونفيدس كونفيدس، أتمنى أكون بقولها بشكل صحيح يعني. دي بتبقى النسبة المئوية بتاعة التطابق يعني. لو مثلا بيدور على صورة الستارت، فهو نسبة التطابق عنده تكون كام؟ أنا بعمل 75% يعني، هي زيادة نسبة التطابق يعني. لكن في حاجات بتضطر إن أنت تعمل 95 و99 عشان بتبقى شبه حاجات تانية يعني. بعد كده نتحقق أصلا لو هو لقى الصورة فهيتحرك ناحيتها ويضغط عليها، فنقول بحيث إنه تجويد تك ونديله الإيمج بتاعه، ونديله وقت كده للضغط والحركة عشان اللعبة ما تهنكش معانا ومحصلش مشاكل، واللعبة تحس أصلا الماوس اتحرك وضغط عليها. هنديله 1/10 أو جزء من الثانية. بعد كده نعمل ريتيرن عشان مكملش باقي الأكواد، وهنعمل كود تحت الريتيرن اللي هو تشغيل الدالة مرة تانية، عشان لما هو ملقاش الصورة يدور عليها تاني. محتوى ده في الثريد عشان ما تنكش البرنامج.
نجرب نشغل البرنامج. في مشكلة، احنا نسينا اصلا نشغل الزرار بتاع الستارت، فنشغل الزرار. طبعا انتوا ملاحظين ان انا كتبت التريجر بشكل المرة ده، يعني ده منيو بار مش بوتون. فالمنيو بار بياخد التريجر، البوتون ولا بياخد كليك. نجرب التطبيق تاني. ده بقى تحميلات. يعني أنا مش عليك. كمان بعد ما شغلنا اللعبة عايزين بقى نكتب. بعد ما شغلنا اللعبة عايزين نجيبها في الفور جراوند عشان تبقى هي الواجهة الأساسية اللي شغالة عشان نكتب عليها، يعني عشان ندور على الشكل المكاني بتاع الكتابة. عايزين نجيبها كده يعني فور جراوند كده عشان نعرف نكتب فيها. فهنعمل بقى جديدة اسمها set window، set foreground window أو set window foreground، أي حاجة أنت عايز. نجيب طبعا الكودين بتوعنا بدل ما نكتبهم تاني عشان نجيب البروسيسور، والمرة دي يبقى كونجر ده اكسي عشان احنا بقى عايزين اللعبة نفسها مش التشغيل بتاعها. هنعمل نعمل دالة جديدة عشان نجيب الويندو هاندلر. الويندو هاندلر ده بيبقى زي اي دي معين كده في كل شاشة، أو مش لكل شاشة، لكل واجهة بتاعة التطبيق عشان تقدر توصل لها وتعدل عليها وتظهر وتخفيها، تعدل عليها بأي تفاصيل تانية يعني. فعشان احنا عايزين أصلا الاي دي دوت، فهنعمل دالة جديدة اسمها جيت ويندو هاندلر. نعمل تراك عشان الكود ده بيجيب ايرور كتير، يعني لو ملقاش الويندو كده فهنختار تراك عشان نجيب الويندو هاندلر الداتا بتاعتها، البيانات بتاعتها وكده. نستخدم وين 32 جو اي دوت اي نم ويندو. دي بتاخد حاجتين، ليست وكول باك. كول باك دي بتبقى دالة، والليست احنا عارفينها طبعا، فهنعمل ليست. نبدأ له الدالة. بصراحة مكنتش فاكرها فجبتها من الدوكيومنتيشن بتاعت وين 32 جو اي، جبت الكود وحطيناه هنا اهوت في دالة جديدة اسمها ويندو كول باك. وهنديها من الويندو نم، ينم ويندو سوري. عندي باراميتر جديد للدالة نسميه بروك اي دي عشان نبعت البروسيسور اي دي من الدالة التانية الدالة دي عشان نجيب الويندو هاندلر اي دي، ونعمل فور للست للويندو هاندلر نيم والكلاس نيم والبروسيسور اي دي. فأنا عملت فور بأسماء الباراميتر، وعملت ان ويندو هاندلر نفس الفكرة، يعني بدل ما تعمل ان رينج كذا فبتعمل ان الحاجة دي، فهو بيرجع لك البيانات اللي جوه الحاجة دي. بعد كده بنقول لو البي اي دي بيساوي البلوك اي دي اللي احنا بعتينه، هيرجع الويندو هاندلر اللي هو الاي دي اللي احنا عايزينه اصلا. كده نرجع للدالة ست ويندو، نقول له إن 30 بروسيسور دوت ست ويندو. سوري، موجودة في الجي اي مش من بروسيسور. دوت ست ويندو دوت ست، سوري موجودة في الجي اي مش في البروسيسور، دايما بتلخبط في الاتنين. دوت ست فروم جراوند ويندو دوت جيت ويندو هاندلر. نحطهم في تراك اكسبت برضه عشان ما يحصلش أي مشاكل تبوظ التطبيق كله. وفي ايرور معين هو بيرجعه أصلا لما ما بيلاقيش
ما بقدرش احط الواجهة، بقولك ايرور ست فرج جراوند ويندو بيديك المشكلة ايه. احنا التايتل بتاعنا عارفين هو وصف جراوند ويندو، فهنقول له لو الارجمنت بتاعت الايرور اكبر من 2، اللي هو بيبقى 3 عناصر، فلو اكبر من 2 الارج واحد اللي هو التايتل بتاعه ست فرج جراوند ويندو، هنشغل الدالة تانية مرة تانية عشان تحط لنا الوجه. طبعا انت لما تشغل الدالة مرة تانية هو هيجيب الاي بي الصح، ممكن نجيب اي بي تاني مختلف يعني. هو كل تطبيق بيبقى ليه كذا واجهة يعني، مش واجهة واحدة بس. انت طبعا ممكن تقدر لو عارف اسم الواجهة تقدر تحدد اسم الواجهة، وطبعا انت لو مش عارف اسم الواجهة تقدر تعمل برنت في الدالة اللي احنا عملناها، تعمل برنت للأبني ده بيرجع أصلا اسم الواجهة مش اسم التطبيق. تعرف اسم الواجهة اللي انت عايزها وتختار عادي، تخليه أولا تقول له اف بروسيسور اي دي بيساوي بروسيسور بروك اي دي اللي احنا رجعناه، والاب نيم بيساوي الاسم اللي انت عايزه، رجع ريتيرن من 100. ممكن هترجع الاي دي اللي انت عايزه بشكل دقيق يعني، بس كل اللي انا كتبته برضه شغال 100% يعني. احنا دلوقتي عايزين ناخد صورة للمثلث الأصفر دوت اللي جنب المتحفظ عشان نعرف نحدد مكان التكست بوكس بتاع اليوزر نيم. دي الصورة يا جماعة اللي أنا خدتها، ناخد المسار بتاعها وأحطه في متغير اسمه log image أو أي img زي ما قلنا. أنا بكتبها img اختصار img يعني. نعمل متغير تاني log image log in image، نستخدم بقى برضه locate on screen ونديله المسار بس المرة دي بدل ما نقول له كليك على طول هنجيب الإكس والواي عشان نزود الإكس شوية. عشان نجيب الإكس والواي نقول له بايثون أوت شو أي دوت سنتر ونديله الصورة بتاعت إن هو لقاها طبعا. وبعد كده دوت كليك إكس بلس 30 والواي. بعد طبعا في عربي بتبقى على الشمال وفي إنجليزي المثلث بيبقى على اليمين. انت لو بتعمل تطبيق عشان تشغل الاتنين فهتعمل بلس 30 وماينس 30، يعني هتزود 30 وبعد كده بلس 30، بحيث لو يعني يمين هيضغط في المربع ولا هي على الشمال وهيضغط برضه على المربع. تقريبا انتوا كنتوا بتلاحظوا الكلام ده عندي في التطبيق، هو كان بيضغط مرة يمين ومرة شمال برضه. جرب البرنامج مع بعض، بس قبل ما نجرب البرنامج هنخليه يكتب. أنا بصراحة جربت أخليه يكتب بالبايثون أوتو جي لكن ما نفعتش. جربت أكتب بالكيبورد وما ظبطتش برضه معايا كويس، فلقيت مكتبة بتعملها بشكل كويس جدا. بايثون انبوت عشان نستخدمها نستضعف وأكتبها بالأول بايثون انبوت دوت كيبورد كنترولر، طبعا متسيفة في الظاهر عشان نقدر نستخدمها من عشان نكتب كل ده تاني. بعد كده بنعمل فور للباسورد. احنا عندنا يوزر نيم مكون من كذا حرف يعني، فاحنا عايزين نكتبها حرف حرف، فنعمل فور ان تكست يوزر نيم دوت تكست بلان عشان يبقى سترينج يعني، وهنكتبه حرف حرف. البريس طبعا زي ما انتوا عارفين ان هي ضغطة مطولة، أو هيضغط ضغطة مطولة على الزرار، فنقول له ماي كيبورد دوت بريس. بس قبل ما نكتب أصلا عايزين نمسح يوزر نيم المكتوب أساسا، فهنعمل مثلا فور رينج 20 أو 10 كفاية. بعد كده بريس دوت انبوت دوت كيبورد دوت كي دوت باك سبيس دي عشان يمسح. طبعا زي ما انتوا عارفين بريس ضغطة مطولة، فاحنا عايزينه يشيل ايده من على الزرار، فنعمل ريليس وندي فرق والتايم ما بينهم مثلا 4/10 أو 4/100 عشان اللعبة تلحق تقرا اللي هو ضغط أصلا على الزرار. لو ما اهتمش بالتايم مش هتلحق إن هي اللعبة مش هتلحق تقرا الزرار اللي انت ضغطت عليه، فبالتالي مش هيكتب، أو ممكن يكتب حرف ما يكتبش حرف، فلازم تعمل والتايم بين الريليز والبريس. وبما إن هي فور فلازم برضه تحطها قبل البريس أو بعد الريليز عشان الدورة التانية وكده.
نرجع تاني لليوزر نيم ونكتب برضو دوت شار لو حرف اللي هو جابه. بعد كده نعمل برضو نفس الخطوة بس هنقول له كيبورد كي دوت انتر، أو لأ سوري قبل الانتر نعمل التاب عشان ينزل نكتب الباسورد. بعد ما نكتب الباسورد نخليه يدوس انتر عشان يعمل لوج ان. بس في حاجة احنا نسينا نعملها أصلا في السيت، فورجراوند ويندو. بعد كده نشغل الكود بتاعنا، نحط مثلا الدالة بعد ما بيضغط على ستارت، ونحطها في ثريد برضو عشان بس المرة دي نغير الثريد من ثريد للتايمر، ثريدين للتايمر، عشان دي فيها مميزة اللي هي بتشغل الداتا بعد فترة معينة، بس بدل تارجت هتبقى فانكشن. ونعمل انترفال نديله تايم 30 ثانية ونعمل دوت ستارت. وفي حاجة احنا نسيناها، جيت ويندو هاندلر نسينا نديله الاي دي، البروسيسور اي دي، فنديله نجيب من البروسيسور اللي احنا جبناه اصلا. الزيرو ده بيعبر عن هو هياخد أول شاشة عن تفتح حاجة اللعبة، فتح أكتر من واحدة كود مش هيشتغل غير على أول واحدة برضه. لو عايز تشغل أكتر من واحدة تعمل فور لوب وتديله الإكس، فور لوب للجيم بروسيسور وتديله قيمة الإكس أو المتغير اللي أنت تعمله في اللوب يعني. نكتب اليوزر نيم والباسورد فعلا ونشغل البرنامج. طبعا هو كده في مكان المفروض ما يكتبش فيه أصلا، هو تقريبا ده حاجة شبه المثلث اللي هو أصلا مثلث أبيض اللي عندنا على اليمين دوت. فعشان نحل المشكلة دي هنزود نسبة التطابق من 75 ل85 مثلا، ولو مزودتش نزودها تاني عادي يعني. نجرب الكود. طبعا انتوا شايفين ايرور كتير في الترمينال اللي عندي، بس ده عشان لعبة شغالة في البروسيسور ولسه ما ظهرتش عندي. يعني شايفين التطبيقات دوت لسه ما ظهرتش، لكن هي ظاهرة في البروسيسور وهي شغالة. فتقريبا تهنيجة من اللعبة يعني، عشان بصور ومشغل كود بايثون وكده فالجهاز شكله هنج معايا. تمام لا مش اشتغلت بس هو دايس. تمام إنها مش اشتغلت الكل اشتغل تمام، بس هو دايس على الحفظ بدل الفراغ اللي بين المثلث ممكن نتحفظ، فاحنا زودنا الإكس زيادة، فنقللها من 30 نخليها 20 مثلا. نجرب تاني. يعني لاحظت معايا وجاب اللعب فور جراوند وبدأ يكتب اهوت، بس اللي لاحظته هو مكتبش حرف الكيك كابيتال الموجود في اليوزر. ودي مش كده أنا بصراحة جربت كتير بس تقريبا حرف الكيك كابيتال ده بيسبب مشكلة فما بيكتبوش نهائيا. أنا جربت أخليه يكتبه برضه في النوت باد بس مكتبش برضه حرف الكي. عامة حلها بسيطة، انت متعملش يوزر نيم في حرف الكي ده. أنا جربتها مع كل الحروف التانية اشتغلت عادي، بس حرف الكي هو الوحيد اللي مبيكتبوش وكتب مش عارف ليه بصراحة. عامة دي مش موضوعنا أصلا النهاردة، احنا كنت عايزكم بس تفهموا بايثون أوتو جي بتشتغل ازاي، وممكن تستخدموها في ايه يعني، أو هو ده مصطلح عام معروف أصلا اسمه اوتوميشن، أو بالعربي عندنا تشغيل آلي أو تشغيل لغوي، ممكن تعمل بيه أكتر من حاجة يعني. لو ما فهمتوش أي حاجة من الشرح كلموني على الديسكورد وأنا هشرح لكم تاني، مفيش أي مشكلة. وعايزين شرح حاجة معينة أو هي حاجة مختلفة تانية قولولي وأنا هشرحها لكم. حتى لو عايزين أشرح لكم أندرويد، فلاتر، نود جي اس، أي حاجة أنتوا عايزين تعملوها قولولي عليها وأنا هعملها لكم. بس آسف المرة دي
راح احط لينك الجيت هاب بتاع السورس كود دوت، عشان في ناس بتروح تنزل السورس كود وهي ما فهمتش حاجة، ولا بس مش عشان الفيديو، انا عايزكم تطبقوا، مش عايزكم تاخدوا كوبي بس. زي ما قلت لكم قبل كده على الديسكورد، انا مش هديكوا السمكة، انا هعلمكم ازاي تصطادوها. تمام، هو ده كان شرحنا النهاردة. فري فلسطين. سلام عليكم.